اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. اللهم اغفر لنا وللمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وأصلحهم وأصلح ذات بينهم وألف بين قلوبهم واجعل في قلوبهم الإيمان والحكمة وثبتهم على ملة رسولك وأوزعهم أن يشكروا نعمتك التي أنعمت عليهم وأن يوفوا بعهدك الذي عاهدتهم عليهم وانصرهم على عدوك وعدوهم إله الحق سبحانك لا إله غيرك. اللهم انصر عساكر المسلمين، اللهم انصر عساكر المسلمين ولعن الكفرة والمشركين، ولعن الكفرة والمشركين الذين يكذبون رسلك ويقاتلون أولياءك. اللهم خالف بين كلمتهم وشتت شملهم ومزق جمعهم وامحو آثارهم واقطع دابرهم وزلزل أقدامهم وخذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم. اللهم إنا نجعلك في نحورهم ونعوذ بك من شرورهم وأنزل بهم بأسك الذي لا ترده عن القوم المجرمين.